الزلف اللوان تمنيغ لاباسي ثليم السيي ثذويت وساعة كنت على لابيريتيف نيغ الحاجات سوجد ماثلي ثمغرعة مايلي لافيت شغل جيناير نيغ نوفالون الغيفيون نيغ نويل نيغ ماراث شغل ادياسين بقيرو خان منوان ما دياسين بقيوان تسعومين بقيوان زعما ما تخمم ثقنا انه شي نيتي مزيانين اكون تسعنا على خلا لي موديل اكون تسعنا وسوي ثرا لايكيت ما تعجبون لا فيديو ينو بارطاجيت جميد اول الكومونتير اعجبي مليح الحال ان تشجيعيه اكملا اكون دعلا في ذويلين ان ثقبيليث التالي وتلع عليا ثمازيغ تدعمني التالي واتلع عليا دايا اكون جغلا فيديو ودغرا بزاف ادينا كان تنمرت نوان تنمرتي الي زابونينو تنمرتي وياكي يتابعن تنمرت نوان الخير نوان انشتيلات الوغ اكون جغلا فيديو اكون دينيغ على برينيطن سلامة اكون تعجب يا اكون دينيغ حملخكم اتاس ندمغ اغلو منين تورتيا وإذا أغلو منين نخدم تاكوس تو اديك زما داينا يعري مليح هاتي دي زما مكي خدمه تبع غيثيد ومن بعد يزمغ سلموس دات زعما بون ويلا راه ريغوليي نيغ ندور انه شبحنا راه معنا ولا العالي فين كان ايه كنكون دنيغ هاد زماثيم دورانينا كاينه صغرو ماين تورتيا والخدمه البلاينا لي غاتوني اث دوره وتخدم كاي لا فورماينا ومن بعد تخمغ الفوغ 10 دقائق فوالا داينا دماغ تورتيا ناتون اسخمغ افرماج انيميد سميت قبيلي توقيل اغوغلو انيميد ملكيه اسخمغ ويدا فرماج ني لي زيرب ني افرماج ني غاغولو ني الحشاوش وسنور داينا السومون علي معام سميت قبيلي نرس مازيغ في نيميد اسخمغ لي طرونشاينا السومون سوفل ومن بعد اسخمغ لافوكا دارني يزمغ دي مزيانه يعني يزمغ لي طرونش يعجبين لافوكا العالي تتفقد البنه العاليه وني يعجبنا وني يعجبني لافوكا ان يتفقد لا كولورينا تحشيشيت باش غادي يشبح الغولينا باش غادي يشبح داي خماس القارص العليت اذا اث دوره كلي اكني الزارم كلا فوتو نرجع كلا فيديو ومن بعد استخدمغ لو فيلم نيغ البلاستيك نين وينا استخدمغ وثشنقغ مليح باش غادي يطف ومن بعد تيراغ الفريجيدير داينا تخدمغ الموديل ناتان كيف اسخمغ افرماج لي زيرب نيغ اغوغلون الحشاوش ومن بعد اسخمغ الكاشير ني امدوران وي الكاشير يتغيثي دغ لي تورك تنوزل دينا يعجبسني اثرواو وينا نوزمور واسخدم افرماج فريمون فرماج ني ايني مي افرماج اينا مدوران ني افرماج ناتون ايني السعيم دارني كيخدم سوينا ماشي سميتها كنا همبرغر مي زعما الا ويطنين دارني كروك مسيو واث دوره ومن بعد على ظهرني البلاستيك ني لو فيلم وثيراك فريجيدير باشو هادي قيمه دي الطفله فوق داينا وانت تمدوراني ماشي تمدوراني قلنت ادخدمغ الموديل ناتون زعما فوالا ادخمغ تمدوراني نيزمغا كني انتي راه داينا باش ادعلغ دارني الموديل ناتون تمدوراني دايا ثانوانت تخزامه مشي يدفغ داينا وتيرم ايني يكون يعجبن الزيسنس شبحال تكون دينا صح
داينا ديك زعما لافوكا ماشي ديك زعما في الصداع كني قوم الحال اسخماي فلفله بركان اسخما القارص وبليجي غادي يلي عاليس القارص لافوكا اسخما زوح الملاح وهي هي غيثيد ايوايتنين دارني الموديل ناتان ادمغ بان دومي ني غرومينا الزرم غرومينا اكاري اسخمغ افرماج كيف افرماج نين يونو فرماجي دوغير اغوغلونين الحشاوش نيغ افرماج او زيرب اسخمغ كلي سفل وغروم ومن بعد اسنوغ اغروم سفل ومن بعد وذنوغ لافوكا ني دهيا كنيس القراصي فلفله بركان وحيد الملح ومن بعد دغني اتبلع صغروم نغسل الخبز نغ بان دومي ومن بعد ويدا غني اتخدماغ البلاستيكاينا لو فيلم ومن بعد ثيراك فريجيدير هذا نوع الموديل ناتون سيكون صاروغ لي موديل نعم لا فيديو لي موديل اسم غريوين اسخما داني افرماج نيد ديونو فرماج اوزير نيغ اغوغلون الحشاوش داينا سنوغ السومون باش ديف داني يشبح الغوزينا لا كولورينا غوز نيغ ما مشيت دينيس قبيلي غوز ليسونسيال دي فردان يشبح مليح اسخدم البلاستيكي هنا نيغ لو فيلم رولير ماشي رولير سعلا وثيراك فريجيدير اد على غداني الموديل ناتون نيغ ساغوسا ناتون بون انيمي دم كاسنينيا اسخما فرماج اسخما الكاشير اسخما افرماج ناتون نكاري اد ما غروم نات نسخما فرماج وسعلا سوفل واسخما غداني البلاستيك وثيراك في الجدار وين الدماغ غروم نير البان دومي زي ما مشيت خدمه سورولو على ابلاتير نير على مليح سورولو نير مع سخما فرماج ني دعني كيف اوزير ناغوغلون الحشاوش واسخدم الكاشير واسخدم فرماج ناتان وثرولير واسخدم البلاستيك واش نقغ مليح باش هادي تفكني لا فورم وثيراك فريجيدير اكون ديني على فيديوين الرولي ابلاتي فرماج الكاشير السومون فوالا داين شغل تزرم لي موديل ابري كون يخدمت ايني ميسعين فوالا داي دعني الرولي فوالا الرولي بلاستيك وفريجيدير دايره الدماغ لا بات فويتي زي ما داش تخمر لي كرواسون وياي لي كرواسون نو فرماج تخمر فرماج واحد لي كروفيت داينا تيزما زعما مكا تيزما كني لي تريانغل من كانتي دالغتي مزيانين ما تمزيانين مليحيث كنت حابه غير لي كرواسون هذه اللي نتا كنا نشتيها في مقرانين de toute façon l'apéritif خدمني تمزيانين اكني كنت نيرس مع فرماج فين زرب نير فرماج نيل الحشاوش واسخدم لي كروفيت كون اذا زعما مسخميني لا عيني السعيم ايني يكون يعجبني كل دار نيز داخل زعما تخمم السومون نير تخمم البولي وسي ما تبغي ما تسعي ما يا زيت افرماج ما تبغي ما فرماج كان خماسه فرماج كان يمانيس اين يسعي يون اخدم زداخل جوست باش هادي الشباح وهذا نو هادي لي هادي بريزونتي شويه كاينه سني وينس ولا نترولي زي ما تي مزيانين هاد فرنت تي ملحانين تي شبحانين
لي كرواسون خدمه ديجا لي فيديو دي عدان خدمه واقيلا هاد السومون ناس تبدلها شويه داي ناس خدمه فرز نين تملالين اسخما شويه كان نوفكيا اسخما يفكيا وتخلطها واحد وفرز نين تملالين ومن بعد واسخدمها سوفل لي كرواسون عينا يكلي اسخدمها تملالين باش دي شبحانت وذا نون تدفرنت كندو داين وينا الجنجلان نيا واحد غران دو سيزام الجنجلان هينا ازكنا تخمر الجنجلان ازكنا تخمر لي غران دو سيزام باش تشبح داينا غور الباتن البيتزا اكون دينا صح وتدخدم غارة او غيتيد وساعي غارة الوقت ادخمر لي ميني بيتزا نير لي بيتزا نيك في مزيانين انا زعما دمغ افنجال والطباغ زيسنت انتي تسوفات مزيانين تايد لا بيتزا ني دقي منك اللي وتتقير غارة اتي تخدمها ذا لا بيتزا داي ناس خمغ شطني تملالين دي وبغا تقرا تملالين على خدمه السوف البيتزا ني باش مع المام داش تخدم مي ليسونسيال خماس وتخدم الطوماطيش داي الطوماطيش للبيع داي ندعلغ لا فارس ناتان كاش هذا عمر غثيك ني الموديل ني منزو اسخدم لو طون اسخدم غازمور طوماطيش اسخمغ لا موتارد الملح اخدمها الملح مليح اسخمغ غير فلفله بركان المايس والخلطه يكلا ذاين نخدمها ابري كون اذا نخدم ثاني مي ساعه وضع مرغ سيايا يدعلغ كايناس الخبز النين لا تورتيا غنتعمر يكلا انا كون ديني غلبنا امشي بنيني تخلافين شغله ما كنت لا سالاد كان كاوطون وغنتعمرهم فرانشمون بنينيت مليح ثياينا انا شبحانت خدم مهنتيد زايم داشو يخدم معاك اللي داخل يسهل لو طون مايس طوماطيش ازموره بركان ازموره زكزا لا موتارد الفلفله بركان تخلطم كلش اي ولا عقليكم السعيم لا فارس تخدمم لي موديل تخدمم ولا لي موديل داينا تسوف غي كلي غيني دخدمه واتني يزمع ويات يزمع لي تريانغل وكنت انا مشي ديفغ زداخل الريفين نوس كي صغاره مع ناس كي صغثوره لو كان كسغا سبايده مزوار داين نوس كي صغاره معنا كونو ما تبغي كسما سبايده مزوار الريوف النيا ومن بعد باش تعلم عيني تعلم هكا سينون كي ثورة اسنك صغير كلا ريوفني باش هادي يشبح كان يعني يشبحها وهذا ناس كسر ريوفني ويدوينين السومون داني خدمه تيا انت زعما تيكاريين فهمتي ديفا يتفرغ دامك نيا ليطاج من بعد يتفرغ دي شباح يعني ها هيا البنا داني بنينه هاكون دينا صح وين مي يقيم كي فريجيدار داني الرولي غينا
اث زما كنيت الزارم اخزام كيدي فغ العاليت وينو فرماج واحد الكاشير يفغد داخله فم كيدي فغ اثن لي كرواسون نمشي دفغنت داين وانت فغنت دولين تد فغنت تخلافين تيشبحانين خزام لا فرماج نمشي دي فغ السومون نيداغان تينا غران دو سيزام واحد السينوج يعني غاد تفغ كلش تيزمار كلش تيدهير وين دوينا السومون واحد لافوكا تيزمار داغني اكني الزرام الله الله ويذ لابيريتيف بريستيج لوكس وداغني دوينا نو فرماج واحد الكاشير يفقد داغ ندخله في خزام كيدي فا كي ولا يعجبني الحال انا ثرواو يعجبس مليح كنا صح تشين كلشي فوق ترى مي كدمغ كلش ادمغ سعيغ لي طوماط سوريز نغ طوماط شنيتي مزيانين سعيغ ثوراغين واحد تزكاغين دمغ ازمون بركان واحد زمون ازغز حشيشه واحد لي كوردون لا ومن بعد اسن خماغ ازرا مشي شبحان الشغل باش شويه شبحه كان ابخي يكون اذا راني غاوند زعما تشبحم اكن تبغي كاكي تشبحه خماس الطوماطي شنيتها بستوحس ازمور ابخي اي نسعيم شبح مزقس دا هي غير كلي غيني تخمم غير لي موديلي كلي تخدمها عندها هي كسنيوات خدمها 3 سنيوات 3 انتي دار على غير كلي يكونوا دارني تزام دا شو السعيم دارني كاش تخدمم هذا هي كلش داينا دعلغ سموسيس لانانا هذيك زعما لانانا ينينو اكون دينيرو غديون وينا يدمنا كيا والله قسمي دور تحبي غاديك زعما لانانا اكينا ما ايديا غاكن لانانا فقعه ومن بعد نتناغ قراص ديك ديك زمان تي قريد كمي غاتي ديك زمان تحبي ملانانا الثروه تحبين اليك زميثيد معنا قسمي دوري غويه شغل يقدميثيد اكني قوم الحال تو تزرم ويغيغيتي تقليدال ويغلايا راه والله ما علم معاك وقيله واحد 3 4 اورو دايا قسميثي دوغ
نتاخد لانانا خدم غيثيد اعجبي الحال شغلي سالي سال مليح مليح وحي سوينا وني بغان ويني سعانا في دياغ ايواشوم وغلايا مليح فوالا خزا ممشي ديفا امشي ديزم لانانا ينو لانانا نيغ لاناناس اكن تبغيم خزا ويني يدقلا راك نزقس ونا الماس نيع لا يا تخمر سموسي كيف كيف كنيت نخدم كال خمر ثبانات ادخدم سيني بردان على خاطر ينويدو ديكفارا لا سخمر لانانا البنان لانانا وسخدم جو دورانج نيغ امانين تشينا امان تشينا واد ميكسيري كلي ويدي فغ سموسي داي داغني خدمت الفاكهه يتسعيم داغني الفاكهه يكون يعجبان شكون وين كيولار خلط غدا ساعات خما كلاس ماشي كل يوم خدمه راه كل يوم مي اقصد على خدمه غد الفاكهه ناطن ايني سعير الفاكهه يسعير قخام يكون اذا الفاكهه يسعيم ايني يكون يعجبان يتسنتر وين نوان خدمه دايني يعجبان دايا دار نوض عني وايتني باسكو دروس خزام باش يدفع البناني هنا ايوا وبليجي غادي نخدم وسنتقراره غادي نخدم مثل السموتي دايما هاد الخدمه تشيتي دازوح هادي على الكيسيه والسورنكا جوست باش اكون دينير الصيف خدمه لي كلاصون توامي الشتوى وخدمه لي كلاصون مش نهلك داينا الشتوى خطير هذا على عون تيد باش نمشي شبح داينا غاد على الطابله تملحان تشبحان خزر نمشي الشباح سرت سنيواني سنان سنيوات 3 نتايا 8 ايام كون يعجب تصفرح متروي ونوان تصفرح مين بقي ونوان تصفرح يكلي العباد وسندات تشن الله داين لا فيديو نتمنى تعجبوان السلام تعجبونا اطاس تمنى دعني تخدم خدمه كلي وني ساعه هذه خميكل وني ساعه هذه خدم شويه على غوند خلا لي موديل زمام اتخثيرهم اين يكون يعجبان لي موديليه نتخدمهم العالي اسم غريوين ادي تسن تمغران يناير تمغران نويل تمغران اسقاس اجديد ندوني فيك اللي واحد نغدي يناير ثمغران لانيفرسير ثمغران الجواج تيمغري ويني كلي لي موديلي يخدم كاين العاليثن بون وتبلا بلا غير شاتيه تمني تعجبون لا فيديو في كيرون داك كرا تيثيوين لي موديل راه تخدمهم وسو ثرا بارطاجيت ويا كيبغان ازرن لي موديل نخدمان ويا كي نتعجب كوزينت لايكيت تشجيع مليح وسوي ثرا جميد اوال قال كومونتير اني ميد داش راه خدمام شكونويا نوفالون نيغ اسكاسيا اجديد ايديت دون نيغ نويل نيغ يناير داش راه خدمام اكون دينير حملكم اتاساتاش اكون دفكار تعاد الى فيديو ناتان ثنمرت نوان ثنمرت صحيت اين يكون دنيغ دروس حملكم اتاس باي باي.